السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة جاي لكم فيديو جديد. هنعمل النهاردة غدانا مع بعض أكلة بصوا قديمة جدا. كانت أمهاتنا وأجدادنا زمان بيعملوها أكلة اقتصادية، ولا تقولي لحمة ولا فراخ، وحاجة كده والله مشبعة ومغذية كمان في نفس الوقت. هنعمل النهارده ايه؟ هنعمل النهارده كشري البطاطس. مش عارفه انتوا بقى لو الاكله دي تعرفوها بتسمعوا عندكم ببلدكم ايه؟ اللي لو حد يعرف الاكله دي يكتب لي هو بيسماها إيه. احنا يا اما بنسميها كشري بطاطس، يا اما بنقول عليها مدفونه، اللي هي بيبقى البطاطس وكل حاجه الخلطه دي كلها في بعضها. بتبقى اكله حلوه جدا جدا. كانت الله يرحمها كانت بتعملها لنا زمان. وبصوا كانت من ايدهم طبعا حاجة تانية، بس احنا بنحاول اهو نعمل حاجات من حاجات زمان. بتمنى النهارده لما تشوفوا الفيديو يعجبكم باذن الله. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه كده وكومنت حلو من ايديكم، وكمان ما تنسوش تدعوا لامي وابويا بالرحمه. وما ننساش ندعي لاخواتنا في غزه وفلسطين وفي كل الدول العربيه باذن الله، ربنا ينصرهم وربنا يثبت اقدامهم ويرحم موتاهم ويشفي جرحاهم. وكل سنه وكل الامه العربيه بالف خير وصحه وسعاده باذن الله. يلا بينا ندخل نشوف الفيديو ونشوف كشري البطاطس بتاع زمان. الأكلة من أكلات الزمن الجميل فعلا والله العظيم. نشوفها كانت بتتعمل ازاي ونشوف ايه الوصفة بتاعتنا بتاعت النهاردة بإذن الله هتعجبكم إن شاء رب العالمين. سهلة وسريعة كده ما بتاخدش معاكي وقت. اول حاجه انا معايا هنا حوالي 3 معالق من الزيت، نزلت عليهم ببصلايه مقطعاهم مكعبات صغيره زي ما انتم شايفينها كده. هفضل اشوح البصلايه حبه لحد ما ما تدبل معايا، يا دوب تدبل بس انا مش عايزاها تاخد اي لون خالص. ونزلت عليها بمعلقه من التوم المهروس. شوحتهم مع بعض كده لحد التوم ما ريحته طلعت. وبعدين نزلت بقرنين فلفل، واحد حامي وواحد من البارد. قرن فلفل حامي وقرن فلفل بارد معايا هم بالشكل ده، مقطعاهم برضو مكعبات صغيره كده. انا بوريكم هنا ان انا حاطه قرن فلفل حامي، بيديله طعم حلو جدا جدا للوصفه بتاعت النهارده. وبعدين نزلت بالبطاطس، انا مقطعه معايا البطاطس هنا حوالي 3 حبايات بطاطس. انت حسب الكميه اللي انت عايزاها، عايزه تعملي حبايه واحده، عايزه تعملي بطاطسايه واحده، بترجع لك. وشوحتهم حوالي 5 دقايق مع بعض، البطاطس والبصل والفلفل. وبعدين نزلت بحبيتين من الطماطم مقطعاها مكعبات صغيره برضو. ومعلقتين من الصلصه، عايزه تحطي بدل الصلصه حب شويه عصير طماطم حلوه جدا مش هتقول لا. وكان معايا هنا الرز غسلاه ومصفياه كويس جدا علشان اقلب الرز والبطاطس مع بعض الاول. البهارات بقى اللي احنا هنحطها عليه، معلقه نص معلقه صغيره من الكمون، ونص معلقه صغيره من الكزبره، ونص معلقه صغيره من البابريكا، ومكعب مرقه مرقه الدجاج، مكعب مرقه حلو جدا يا بنات. هنا بقى حطيت بقى الملح بتاعنا، كنت على فكره هنساه. وبعدين معايا هنا حوالي نص كوبايه من الكزبره على البقدونس. كزبره وشبت، كزبره وشبت مش بقدونس، كزبره وشبت يا بنات. وتقلبوهم كويس جدا جدا. وبعدين نزلت بقى بالميه بتاعتي، يا اما ميه بارده من الحنفيه يا اما ميه سخنه. المهم تظبطي الميه بتاعتك علشان الرز ما يطلعش معاكي حصى. ولو عايزه تصغري البطاطس عن الحجم اللي انا عاملاه ده، دي بترجع لك برضو، دي في ايدك. قلبتهم بقى تقليبه حلوه كده وسبتهم بقى يستووا على البوتاجاز براحتهم. كنت انا هنا عامله شويه بقى بتنجان، ما اقولكوش بقى يا بنات كان طعمهم روعه الرابعه. هنعمل بقى شويه بتنجان مخلل كده. كنت انا عامله البتنجان في الزيت ومهديه النار خالص وفتحه البتنجان كده من الجنب، وعامله له الخلطه الجميله اللي انتوا شايفينها دي، فلفل اخضر وفلفل احمر وكزبره وكمون وتوم. وعصرت عليهم نص ليمونيه كده. وبدات احشيه كده وخليته بقى على جنب، وعملت طبق سلطه. طبعا كل الخطوات يعني ما صورتهاش، بس هي كان الاساس اللي هي كشر البطاطس. عملته بالشكل ده. ايه رايكم بقى؟ الطبق نفسه يفتح النفس والله العظيم. هنا بقى الكشر البطاطس بعد ما خلص معايا بالشكل ده، ما شاء الله عليه يا بنات، كان طعمه وريحه والله كان طعمه حلو جدا جدا. حاجه كده من ايام زمان وريحه زمان. لو اني بصوا نقول الزمان يرجع
مش هيرجع. لو محتاره بقى تعملي الوصفه دي، ممكن تعملها لهم يوم العيد. تقوم الصبح كده تعملها لهم يوم العيد، او ايه خليها لبعد العيد عشان محدش يتخانق معاك. لا والله، الاكله حلوه جدا وطعمها حلو قوي، وكل سنه وانتم طيبين، وبتمنى الفيديو يعجبكم. ولو لنا عمر باذن الله نتقابل بعد العيد، ولو لنا عمر نعمل فيديو تاني قبل العيد. اشوفكم على خير، وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب العيد يجي علينا كلنا واحنا في احسن حال واحسن صحه، وكل سنه وانتم طيبين. مع الف سلامه وفي رعايه الله.